فين الكلمه دي؟ مش مهم، اسحب بس الفلوس اللي في الفيزا دي. بس انت ما بتعرفش تسحب الفلوس ليه؟ اصل المكنه دي بالانجليزي ودي فلوس، اعمل فيها اي حاجه فيها ناصح الا الفلوس يا صاحبي. خلصانه. خلصانه تاني؟ طب خد. عايز تسحب كام؟ اسحب الفلوس اللي في الفيزا كلها. ده الفيزا مصفره. طب خد دي هتلاقي فيها الفلوس. خلصانه. خلصانه، هات التانيه بقى. معلش نسيت. عايز تنام عليها يا حرامي؟ انتوا ليه؟ ما بقولش حاجه، اسحب الفلوس عايز امشي. ده فيها 132 جنيه. قلبي. في ايه بس مالك؟ المفروض يكون فيها 150 جنيه. يا عم خضتني، انا قلت ان فيها 20,000 جنيه ولا حاجه. خلاص بقى ما تزعلش، ده ما نقصتش كتير يعني، ده نقصت بس 16 جنيه. انت اللي خدت باقي الفلوس، وديت الباقي فين؟ ده ايه يا صاحبي؟ بقول لك الفيزا فيها 132 جنيه. طب اسحبهم. خلصانه. خد حبيبي. طب الفيزا؟